بسرعة اهو. 1 2 اهو. انا هبعد بعيد اهو عشان يوضح معايا. طبعا اللي انا بعيده كل مره بيبقى وش ستانلس، عشان واحد بيقول لك انا ما بشوفش المنظر ده اهو. يبقى في الوش الستانلس عباره عن 4 مسامير صليبه بفكهم على جنب. تمام. بلاقي مسامير كتيره. انا دلوقتي عايز ايه؟ انا عايز الباب مثلا، الباب بطيء او الباب سريع او الباب بيعلق. يعني بص سرعه الباب ده، الباب ده كويس بالنسبه لي، بس انا عايز ايه؟ اوضح لك عليه. ادي السرعه اهي بتاعته اهي اهي. نفترض ان الباب ده سريع. انا هفترض ان هو سريع. باجي بعمل ايه؟ شايف المسمار الاولاني اهو، المسمار ده اهو، ده الاولاني اللي هو ناحيه بره. المسمار ده اهو ببعد اهو، اهو المسمار الاولاني ده